تسيد بلاتينيوم وسط الملعب نتيجة عدم الضغط من وسط الملعب المريخي على حامل الكرة، مما تسبب في ارباك لدفاع المريخ. بعد ذلك احرز الهدف الاول، بدأ في استعادة ثقة لاعبين المريخ. نعم. من خلال الشوط الأول هنالك روح جماعية. بلا جابر بيطلع بيعكس، الباشا بيهاجم. في مشكلة في وسط المريخ، الشغيل يبدو لي خارج الفورمة، بعيد من الفورمة، لا زال محتاج لمزيد من اللياقة. نعم. لذلك كان هنالك خلل واضح في وسط المريخ. بعد الهدف الثاني ضربة الجزاء، وإن كان ساكواها كان يفترض ياخذ، فعدا ذلك المريخ استعاد الثقة. 3 أهداف هتحط المريخ في المقدمة. لاعبين المريخ مطلوب منهم في بداية الشوط الثاني الحذر ثم الحذر، لأنه بلاتينيوم حيحاول تعديل النتيجة. حنعود للمطلوب شنو من اللاعبين الاحمر، انه نشاهد الاهداف الثلاثه. هذا هو الهدف الاول، كره طويله تحولت من متيابه، من بلا جابر لمتيابه لكلتش، يمكن كره يعني جمله تكتيكيه رائعه جدا، سواء كانت عملت في الملعب او اتت بمهاره اللاعبين. يعني ده دليل واضح على متابعه. وده الهدف الثاني كده. نعم. الهدف الثاني عباره عن ضربه جزاء وسددها بطريقه ممتازه جدا، وان كان كنا نتوقع ياخذ الناحيه اليسار الملعب الفاضي مع الحارس لما مع الحارس. نعم. نعم. لكن الحمد لله على كل حال، وعليه حرزة هدف. نعم. ده الهدف الثالث، هدف نعم. جميل جدا، تمركز رائع جدا من كلاتشي، و يعني واضح انه كلاتشي ادى دوره بطريقه يعني 100% مضبوطه.